تشوف تشوف فطس. ايه كيف فطس؟ ايه خلص على كفالتي يلا. تعال وين عليها مصورها زي الفيديو. هيك كلها. صورنا صورنا فيها. صورها كده. ايه صورنا كده. رفيق الصلاة اخته. ابو السوس سمر. نعم. صورني صورة. فيها شرفك. قرب منظرك بحط هالعرصة بجهازي. ايه كفي يعني نرضى منك. هذا الكلب من كلاب العرعور هذا نكنا امه. صوروا لنا اياه مشان. ولك شو ما تصور لنا؟ صورة فيديو. عيونك يا سمر. الله على راسي. انتصرنا. سومر هون هون سومر هون هون هالكلب هذا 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 هاللعين هذا كانه عم يفتح عم يفتح عينه. ها يا سيدي بتعرف لساته عايش؟ لا لا فاطس علي، انت لابس كفوف؟ ايه فاطس كلها كلها. لعنه الله اذا بقرف منه. كان مبتسم وقت اللي كنا بنصوره. يرجع الصور. هون رجال الاسد هون. لولو.